حلقة اليوم من الحلقات المخصصة للتراث الثقافي اللامادي في سوريا، سنتكلم فيها عن الممارسات الاجتماعية والطقوس والاحتفالات. الممارسات الاجتماعية والطقوس والاحتفالات هي مجموعة الأنشطة التي تتهيكل حولها حياة الجماعة، ينخرط الأفراد في هذه النشاطات لأنهم يجدون فيها تعبيراً عن ثقافاتهم، ويجدون فيها تجسيداً لتصوراتهم عن الكون والعالم. وغالباً ما يتم الخلط بين بعض هذه الاحتفالات والممارسات وفنون الأداء، ولكنها في النهاية تدخل حسب تقسيم اليونسكو لمجالات التراث الثقافي اللامادي فيما يسمى مجال الممارسات الاجتماعية والطقوس والاحتفالات. الممارسات الاجتماعية والطقوس والاحتفالات تجري في أوقات خاصة لها علاقة بدورة الحياة، أو تقام في لحظات معينة من السنة مرتبطة بمعان خاصة وبتذكارات خاصة في مخيلة الجماعة. بعض هذه الممارسات الاجتماعية والطقوس والاحتفالات يقام في مناطق مفتوحة للغرباء عن الجماعة، لكن قسم كبير منها يكون مغلقاً وممنوعاً حضوره على الغرباء. وبما أن المكونات الثقافية الموجودة في سوريا متعددة وكثيرة جداً كما سبق وذكرنا في أكثر من حلقة، فلا بد أن نتوقع أن تكون هذه الممارسات مختلفة وعديدة، وإن كان بعضها تتشارك به بعض الجماعات أو بعض المناطق لكن بأسماء مختلفة. سنتكلم عن نوعين من أنواع هذه الممارسات: الممارسات الاجتماعية الدنيوية والممارسات الاجتماعية والطقوس الدينية. أولى هذه الممارسات الاجتماعية التي سنتكلم عنها اليوم هي ممارسة أو طقس الاستسقاء. وككل مجتمع زراعي، وسوريا مجتمع زراعي بالدرجة الأولى، توجد طقوس متشابهة يقوم الناس من خلالها بطلب الماء من السماء لكي يساعد على نمو مزروعاتهم ومحصولاتهم. هذه الطقوس تأخذ أحياناً أشكالاً دينية فتسمى صلاة الاستسقاء، والآن أصبحت هذه الصلاة صلاة رسمية تقريباً، إذ تقوم بها المؤسسات الحكومية. أما مجتمعياً فالاستسقاء نشاط قديم جداً ولا نعرف إلى متى يعود، لكن هناك الكثير من الكتب التي تؤكد أنه كان موجوداً في الأحقاب الوثنية ما قبل ظهور الأديان التوحيدية. طقس الاستسقاء طقس أنثوي بامتياز تقوم به النساء فقط، وهو يجمع بين الغناء والرقص وعروض الشارع. هذا الطقس يجري في سوريا في أماكن عدة، وأشهرها في منطقة دير الزور وفي الجزيرة، حيث يسمى بطقس أم الغيث. فعندما تستشعر الجماعة الزراعية أن المطر قد تأخر في الهطول وأن جفافاً يهدد مزروعاتها، يقوم الوجهاء أو شيخ العشيرة أو زعيم القبيلة بدعوة النساء إلى إتيان بهذا الطقس، فيجمعن الأطفال وخاصة من الإناث ويقومن بتركيب دمية كبيرة نسبياً على شكل امرأة، ولكن بشكل تجريدي جداً، ويخترن فتاة لكي تحمل هذه الدمية، فتركض الفتاة في الشوارع
مع أطفال آخرين وطفلات أخريات، وهن يغنين أغنية أم الغيث، ويقول مطلعها: أم الغيث غيثينا، باللي بشيت راعينا حمد لقرع، لو سنتين ما يزرع، في إشارة إلى الجفاف المستمر. وأثناء المسير والغناء تمايل الفتاة القائدة التي تحمل أم الغيث، تمايل هذه الدمية نحو اليسار ونحو اليمين، ويتمايل معها الأطفال، ويتقدمون من بيت إلى بيت، وعند كل بيت يقرعون الباب، وتكون سيدة البيت حصرا بانتظارهم، فترش عليهم القليل من الماء وتعطيهم كمية من الحبوب التي تشتهر فيها المنطقة، وقد تكون من العدس أو الفول أو الحمص أو القمح أو الشعير. وهكذا يدور موكب الأطفال من بيت إلى بيت جامعا الحبوب، إلى أن يصل الموكب الذي تكون من الأطفال ومن السيدات اللواتي شاركنا في الطقس إلى ساحة محددة، فيقومون بجمع الحبوب التي حصلوا عليها، وتكون الساحة محضرة بقدور كبيرة فيها ماء ونار تحتها مشتعلة، فيضعون الحبوب في هذه القدور ويغلونها، وهم يرقصون ويمرحون ويقومون بأعمال وألعاب مختلفة، ثم يأكلون هذه الطبخة التي تسمى أسليقة. ويكون الوقت قد بدأ بالتأخر قليلا، ووصلنا إلى المغرب تقريبا، فينظرون إلى السماء، فإن بدأ المطر بالهطول أو إن لاح الغيم في الأفق يعودون إلى بيوتهم، وتنتهي الممارسة، ينتهي الطقس. أما إذا لم يظهروا شيء فيعيدون الكرة في اليوم الثاني ثم اليوم الثالث حتى يأتي المطر، وهلا نعرف إذا كان المطر يأتي أم لا. وفي أقصى جنوب سوريا يجرى نفس الطقس تقريبا، لكن مع تغيير قليل ببعض عناصره، مثلا كلمات الأغنية التي تصبح مثلا أم الغيث غيثينا، بحياة شبابك أعطينا. وكذلك يجري نفس الطقس بالمنطقة الغربية، حيث يقوم الأطفال بالدوران على البيوت حاملين منخلا، والمنخل هو أداة تستخدم في الحقل وفي البيوت الريفية لفصل الحبوب عن الشوائب. وعندما يقفون عند البيوت ترش عليهم سيدات البيوت الماء وتعطيهم بعض الحلوى. وطبعا الأغنية هنا مختلفة عن بقية المناطق في سوريا، إذ يقول الأطفال: يا ربنا يا ربنا نحن الأطفال شو ذنبنا، إذا الكبار أذنبوا نحن الصغار شو ذنبنا. طقس الاستسقاء كما ذكرنا هو طقس ريفي، أما في المدينة فهناك طقوس أخرى مدينية بامتياز، وأشهر هذه الطقوس هو طقس العراضة. والعراضة وهي فن ذكوري صرف تجري في الفناء العام، وهي مفتوحة إلى كل الناس، وهي شكل من أشكال فنون الأداء وعروض الشارع. تقام العراضة للاحتفال بمناسبة اجتماعية محددة، مثلا العودة من الحج، الأعراس، الختان، افتتاح محل جديد، إلى ما هنالك من مناسبات اجتماعية يريد أصحابها أن يظهروا فرحهم خلالها. قد تختلف العراضات من منطقة إلى أخرى أو باختلاف الغرض التي قامت من أجله، لكنها كلها تشترك بجذر واحد يقوم على الدعاء إلى النبي والدعاء إلى الصلاة على النبي، فتبدأ بجمل مكرسة للتعبير عن حب النبي. ومن الأشياء المشتركة أيضا في كل العراضات هي طريقة تكرار الجمل بين المؤدي زعيم العراضة أو قائد العراضة والمشاركين فيها. الكلمة المفتاحية في العراضة هي كلمة صلوا،
فيطلق قائد العراضة كلمة صلوا ليرد عليه المشاركون معه فيها، وعددهم يكون عادة بين 20 و50 شخص، بأعلام محمد مكحول العين ونير وغدير وعادنا وهي. وتبدأ بعد ذلك العراضة بجمل مختلفة بحسب الغرض. فإذا كان عرسا تكون الجملة يا عريس كتير ملبس، وإذا كان العودة من الحج تكون الجملة يا سباع البر حومي، وإلى آخره بحسب الغرض كما قلنا التي قامت من أجله العراضة. يا سلام يا سلام دا اسمعوا يا سلام، كانوا كل شيء تغير من زمان. ثالث يوم يا خالي بشيل السفرة لحالي، رابع يوم يا شباب شي شقف وشي كباب. تتميز العراضة بلبس خاص بثياب خاصة، إذ يجب أن يرتدي المشاركون فيها الثياب التقليدية كالشروال والقميص المطرز، ويلفون رؤوسهم أو يضعون على رقباتهم السلك وهو الشكل الدمشقي من الكوفية. أما الموسيقى المستخدمة في العراضة فهي بالطبع الآلات الإيقاعية، والطبل هو مركز هذه الآلات الإيقاعية لأنه أكثر الآلات تحميساً وتشجيعاً على الحركة. أضف إلى ذلك هناك الناي وهناك الرق وهناك الدف والمجوز إلى آخره. لكن بدأنا نرى منذ فترة قريبة مشاركة بعض الآلات الغربية مثل الترومبيت. تشتهر بين العراضات السورية عراضات دمشق وحلب وحمص، ولكن عراضات دمشق تأخذ منحا فولكلوريا أكثر منه اجتماعيا، بمعنى أن العراضات صارت تطلب بغير أوانها وبغير طبيعتها، لم يعد لها هذا الطابع التلقائي التي تقوم به الجماعة. وقد زاد من هذه الفلكلرة للعراضة استخدامها بشكل مسرف في المسلسلات التلفزيونية التي تقول إنها تعيد إحياء التراث الدمشقي، بينما تبقى عراضات أخرى كما في مدينة حمص عراضات أكثر طبيعية وأكثر تعبيراً عن جو المدينة. وتختلف هذه العراضات عن عراضات دمشق بأن ذكر حمص يجب أن يكون موجوداً في كل عراضة، فلا توجد عراضة حمصية لأي سبب دون أن يقوم المشاركون فيها بالتذكير بمدينتهم وبحبهم للمدينة وبالتأكيد على انتمائهم لها. في حلب العراضة تشبه العراضة في دمشق، لكنها تختلف عنها بلزومية وجود السيف والترس، رقصة السيف والترس خلال الاستعراض. وبما أننا ذكرنا السيف والترس نقول إن هذه الممارسة، ممارسة السيف والترس، هي ليست رقصة كما يسميها الكثيرون، وإنما هي تنتمي أكثر إلى فنون أداء. في هذا الفن، فن السيف والترس، يقوم شخصان غير تلقائيين بتمثيل معركة بالسيف والترس، فيحمل كل واحد منهم سيفاً، طبعاً سيف لا يقطع، وترساً يبلغ قطره 25 سنتيمتر ليس أكثر من ذلك، ويلبسون الثياب التقليدية الخاصة ومثلها مثل الثياب التي يلبسها من يقومون بالعراضة. في هذا العرض يقوم العارضان بتمثيل مبارزة في السيف، ويقصدان من ذلك إظهار براعتهما في الأداء، ولكن أيضاً إثارة حماسة المشاهدين.
ومن الممارسات الاجتماعية الخاصة بمنطقة الجنوب في سوريا ممارسة الدحي أو الدحية. والدحي أو الدحية تأتي من الجزيرة العربية، من شمال الجزيرة العربية، وتنتشر في الأردن وفي فلسطين وفي البادية السورية، ولكنها تتركز بشكل خاص في منطقة الجنوب. الدحية أصلها يعود إلى المعارك التي كانت تقوم في البادية، المعارك بين العشائر والقبائل. فقبل أن تدخل القبيلة في المعركة يقوم رجالها بالاصطفاف في حلقة مغلقة ممنوعة على الإناث. هذه الممارسة هي ممارسة ذكورية فقط، وتهدف إلى أمرين متكاملين: أولاً رفع حماسة المشاركين في الحرب للدخول في القتال بلا خوف، وثانياً لبث الذعر في نفوس الخصوم. تبدأ الدحية بكلمات مكررة هي التي تعطي اسمها للدحية، وهي كلمة دحيو دحيو دحيو. بعد البدء بقول هذه الكلمات التي تبدأ منخفضة الصوت ثم تعلو باضطراد شيئا فشيئا، يكون هناك شاعر أو أكثر من شاعر مشاركين في الحلقة، فيطلق بيتا من الشعر، وبعد كل بيت من الشعر تقول المجموعة مشتركة بيتا متفقا عليه في كل المناطق التي تجري فيها الدحية، ويقول: هلا هلا بيك هلا لا يا حليفي يا ولد. يقف في الدحية أمام الحلقة أو في وسط الحلقة رجلان يسميان بالحواشي، ومهمتهما أن يمثلا عراكا بالأيدي أو بالسيوف، وذلك دائما لأجل تشجيع المشاركين في القتال. أضف إلى ذلك أنه في فواصل معينة خلال تقديم الدحية يقوم المشاركون بإطلاق أصوات تشبه أصوات هدير الإبل أو زئير الأسود، ودائما بنفس الغاية. قلنا إن النساء لا يشاركن في الدحية، لكن في أوقات نادرة نرى في جنوب سوريا خصيصا نرى امرأة تشارك كحاشية وتحمل السيف. هي لا ترقص وإنما تلوح بالسيف في حركة تشجيعية للرجال المشاركين. وطبعا عندما يسمح لامرأة بالمشاركة في الدحية فهذا يعتبر في ثقافة المنطقة شرفا يمنحه الذكور لها. الممارسات الاجتماعية والطقوس والاحتفالات كما نتوقع كثيرة جدا ومتنوعة جدا في سوريا. وإذا تكلمنا مثلا عن ممارسات الاجتماعية الخاصة بالولادة فهي مختلفة باختلاف المناطق وباختلاف الثقافات الدينية، وتدور عادة حول موضوعين: حول المباركة وحول إثبات الدين. في المباركة ذكرنا قبل الآن في حلقة سابقة كيف يقوم أهل البيت بتحضير حلوى خاصة للمباركة للتقديم للضيوف القادمين إلى البيت للمباركة بالوليد، وهذا الطعام قلنا أن اسمه المغلي أو الكراوية. أما فيما يخص الممارسات المرتبطة بالولادة فهناك أيضا كما قلنا إثبات الدين، وإثبات الدين يختلف من طائفة إلى طائفة. فعند المسيحيين يقوم بالعمادة المعروفة، وعند المسلمين يقوم بالأذان في أذن الوليد. والختان في سوريا خاص بالأطفال الذكور، إذ لا يعرف في أي منطقة من مناطق البلاد أن ختان الإناث يمارس. يرتبط بالختان طقس خاص جدا بالجزيرة ويقوم به العرب والأكراد والإيزيديين. هذا الطقس يسمى بالكرافة، والكرافة هي أن يقوم أبو الطفل باختيار شخص من الجماعة أو من جماعة أخرى أو من أصدقاء بعيدين، لكن تكون له كرامة خاصة ومعزة خاصة لدى هذا الأب، فيطلب منه أن يكون كريفاً لابنه المختون. على الكريف أن يحتضن الابن في لحظة إجراء عملية الختان، فيضع الطفل في حضنه وتجري له العملية.
هذه الكرافة تؤسس لعلاقة خاصة بين أهل الولد وبين أهل الكريف، بين العائلتين. يصبح الكريف بمثابة الأب الثاني للطفل، وفي هذا الدور يشبه تماما دور العراب عند العائلات المسيحية. من جهة ثانية تقوم علاقة خاصة بين العائلتين كما ذكرت، فيمنع الزواج بينهما. وهناك اعتراض لدى البعض الآن على هذا الإلزام الناتج عن علاقة الكرافة. وطبعا هناك ممارسات كثيرة أخرى لها علاقة بالحياة الزراعية، مثل طقوس حصاد القمح، أو طقوس جني القطن، أو طقوس قطاف الزيتون، إلى ما هنالك. ومن الطقوس المعروفة جدا والممارسات الاجتماعية المعروفة في كثير من المناطق الطقوس الدينية أو المرتبطة بأحداث دينية. مثلا هناك الاحتفالات بالعيدين الكبيرين، عيد الأضحى وعيد الفطر عند المسلمين. وعند الدروز يأخذ الاحتفال بعيد الأضحى طابعاً خاصاً وطقوساً خاصة، إذ تدوم هذه الاحتفالات لمدة 12 يوماً. خلال هذه الأيام تجري ليلياً نوعان من السهرات، سهرات دينية وسهرات دنيوية أو زمانية. السهرات الدينية تكون مغلقة لجماعة العقال أو الأجاويد، والعقال هم الأشخاص الذين عقلوا أمور دينهم ومعتقداتهم الخاصة. هذه السهرات تجري بشكل مغلق، يجري خلالها إنشاد الأناشيد الدينية، تلاوة القرآن أو الأدعية الخاصة، ولا يسمح بدخول الجهال، أي الناس الذين لم يتناولوا التكريس الديني الخاص بنقلهم إلى حقل العالمين أو العقال. أما السهرات الزمانية فهي مثل أي سهرات أخرى، يجري فيها احتفال بالرقص والطعام والغناء والدبكة بشكل خاص، وأيضا الدحية. وهناك طقس مميز جدا يجري في بعض القرى المسيحية، في القليل جدا منها، خاصة في بلدتي مرمريتا وكفرة في وادي النصارى. هذا الطقس هو الكرنفال الخاص بعيد انتقال السيدة العذراء يوم 15 من آب. هذا العيد، عيد السيدة، هو مخصص بالأصل للاحتفال بالمكانة الجليلة التي تتمتع بها السيدة العذراء لدى كل الطوائف المسيحية. من المعروف أن الكتاب المقدس لم يترك أي إشارة إلى تاريخ وفاة السيدة العذراء، لكن الجماهير المسيحية طالبت الكنيسة بإيجاد يوم للاحتفال بالسيدة، فاختارت يوم 15 آب كيوم للاحتفال بالسيدة العذراء. خلال هذه العيد تجري مجموعة من القداديس، ولكن أيضا يجري الكرنفال. والكرنفال هو مناسبة هامة جدا في حياة المناطق التي يجري فيها. لماذا؟ لأنه أولا يسمح بإعادة مشاعر الألفة بين أعضاء الجماعة، ليس بين الناس الموجودين في المنطقة فقط، بل أيضا مع الناس الذين يأتون من الخارج، وعادة من بلدان الاغتراب أيضا. إضافة إلى ذلك يمثل الكرنفال لحظة خاصة في الحياة الاقتصادية للمنطقة، لأن المنطقة تتحول إلى منطقة جذب سياحي يأتي إليها الناس من كل الأديان، من كل الأطياف، من كل المناطق، ويسمح اللقاء بعقد الكثير من العلاقات التجارية، الاقتصادية، بل وحتى العاطفية. تعود بدايات الكرنفال في منطقة وادي النصارى إلى منتصف السبعينات من القرن الماضي، ويقال إن 3 شباب من بلدة مرمريتا
ذهبوا للاحتفال بالعيد في كنيسة القرية المجاورة كفرة، جارين معهم 3 حمير ألبسوها أشكالا آدمية. ومنذ هذه اللحظة تطورت الفكرة لدى القريتين وصارت تقومان بكرنفال سنوي في المناسبة. يشرف على الكرنفال مجموعة من الشباب المتطوعين الذي يبلغ عددهم بين 150 إلى 200 شاب، ويتغير عددهم طبعا بحسب الضخامة المتوقعة للكرنفال. يقوم الكرنفال على 3 عناصر. العنصر الأول هو الموكب الاستعراضي، ويعتمد الموكب الاستعراضي في هذه القرى على الجرارات الزراعية أو الآلات الزراعية الصغيرة، حيث يقوم الشباب، تقوم العائلات بتزيين جرارات خاصة بهم، إما بأساس محدد أو بأدوات أو بأزاهير، ويشارك فيها شباب وشابات يلبسون ثيابا تنكرية تظهر بعض الشخصيات المعروفة من التاريخ أو من الثقافة الخاصة أو من المسلسلات التلفزيونية المنتشرة الآن في كل العالم. العنصر الثاني في الكرنفال هو الفرق الموسيقية التي تشارك في الاحتفال وتقوم بعزف المقطوعات المختلفة، سواء التقليدية أو الحماسية التي تساعد على المشي المنضبط. وعادة ما تكون هذه الفرق إما فرق دنيوية تابعة للكشاف أو فرق تابعة للكنيسة. العنصر الثالث وهو الأهم هو الحشد. والحشد ليس فقط المشاركين في المسير في الكرنفال، وإنما المصطفين حول الطرقات، حول الشوارع التي يمر بها الكرنفال، والذين يشكلون بقسم كبير منهم أهل القرية وأهل القرى المجاورة، ولكن أيضا هناك قسم كبير من السياح والزوار الذين يأتون من خارج المنطقة كما ذكرنا. ومن الممارسات الاجتماعية والطقوس المرافقة للأعياد الدينية هناك الاحتفالات التي تجري بمناسبة عيد الصليب الذي يقع في 14 أيلول من كل عام. هذا العيد، عيد الصليب، يسترجع ذكرى إعلان القديسة هيلانا والدة الإمبراطور جوستانيوس عن اهتداء رسولها إلى القدس الإسقف مكاريوس عام 335 على بقايا خشب الصليب المقدس في القدس. ولكي ينقل الخبر في ذاك الوقت من القدس إلى عاصمة الإمبراطورية البيزنطية، قام المؤمنون بإشعال النيران على قمم الجبال الممتدة بين المدينتين. واليوم تقام احتفالات تحيي هذه الذكرى، وتتضمن هذه الاحتفالات
نصب صلبان على القمم التلال المحيطة بالقرى التي تجري فيها الاحتفالات، وحزم أشواك وتجميع إطارات مستخدمة. ثم في الليل عندما يحيل الظلام وساعة متأخرة يقوم الشباب بإشعال النيران في الصلبان المنصوبة، وفي إشعال النيران بحزم الشوك وفي الإطارات ودحرجتها من أعلى القمم، معيدين بذلك ذكرى النيران التي اشتعلت على القمم ونقلت خبر العثور على الصليب. وعهد من عهد هيلاني قطعنا صليب الفادي نرفع ونضوي شعلة نور هيلاني العظيم. آخر الطقوس الاجتماعية المرتبطة بأحداث دينية أو بأيام دينية نتكلم عنها اليوم هو خميس المشايخ أو خميس الأسرار الذي يأتي في الخميس الأخير من شهر نيسان. في هذا اليوم تجرى نوبات صوفية، والنوبة احتفال تقوم به جماعة صوفية لإبراز كرامات شيخها ولإبراز تعلق المريدين بشيخهم وشدة إيمانهم بعقيدتهم. تبدأ النوبة بمسير يشارك فيه إذن المريدون، يتقدمهم علم أو الراية، راية الطريقة الصوفية المشاركة. بعد هذه الراية يأتي حملة الأعلام، والأعلام هنا نوعان، علم اسمه الغضبان وعلم اسمه السنجق. بعد الغضبان والسنجق أي الأعلام يأتي ضاربو المزهر أو ضاربو الإيقاع، ثم يلحقهم بقية المريدين وهم يتمايلون على صوت الإيقاعات المضروبة إلى أن يصلوا إلى مكان محدد هو المقبرة عادة، حيث يقومون بزيارة الشيوخ المتوفين من الطريقة وبالدعاء إليهم وبالصلاة على أرواحهم، ويعودون بنفس الطريقة إلى ساحة معتمدة متعارف عليها مهيئة للاحتفال. في هذه الساحة يستمر الإنشاد، وقد يطول الإنشاد ويطول الرقص الصوفي أو الحركات الصوفية إلى أن يصل بعض المريدين إلى درجة الحلول، وفيها ينهارون على الأرض مغشيا عليهم. لكن بعض هذه النوبات كانت تعرف طقسا خاصا جدا اسمه الدعسة. يقوم عدد من الشباب الذين يريدون إثبات مدى إيمانهم بمعتقداتهم ومدى ولائهم لشيخهم بالانبطاح على الأرض بشكل متراص، الواحد لصق الآخر، ثم يأتي الشيخ أو من ينوب عنه فيتأكد من تلاصق الأجساد ببعضها، ثم يأخذ الشيخ بقراءة أدعية أو أقوال معينة هي أسرار لا نعرفها بأذن الفرس التي سيمتطيها، ثم يمتطي الفرس ويتقدم يقود الفرس واحد من أتباعه فوق أجساد الشباب المنبطحين، وتدوس الفرس على ظهور الشباب وينتهي الشوط، ثم يقوم الشباب معافين وكأن شيئا
لم يحصل، مثبتين في ذلك كرامة شيخهم وشدة إيمانهم. النوبات الصوفية لا تزال تمارس في كثير من المناطق. أما الدعسة، طقس الدعسة بذاته فيبدو أنه فقد وانتهى وما عاد يمارس. كانت بلدة الحصن في منطقة حمص مشهورة بهذا الطقس الذي انتهى فيها منذ زمن محدد. وكثير من الطقوس الأخرى الخاصة بالممارسات الاجتماعية وبالعلاقة مع الاحتفالات الدينية فقدت من سوريا بسبب التطور التقني وبسبب الأحداث الأخيرة، منها مثلا احتفالات الزار. واحتفالات الزار هي أيضا نوع من الذكر الديني الصوفي الذي كان يقام للعلاج والاستشفاء أو لطرد الجان.